بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في كتير مننا بيدور على موسيقى تكون خالية من حقوق الملكية الفكرية على الإنترنت عشان يحطها على اليوتيوب، مثلا لو بيجهز فيديو عايز يرفعه، فبيلاقي فيه مشكلة وعقبة كبيرة جدا قدامه بالنسبة لاستخدام حقوق الملكية على الموسيقى وعلى المؤثرات الصوتية. طبعا يوتيوب بيمنع استخدام مادة لها حقوق ملكية عند أي مؤلف لموسيقى، حماية لمؤلفي الموسيقى وأصحاب المواهب والناس اللي تعبت في يعني إعداد المزيكا دي. فعشان كده بتمنع استخدام مزيكا يكون لها حقوق ملكية فكرية. بعض الناس المستخدمين لليوتيوب أو اللي بيرفعوا فيديوهات على اليوتيوب ما بينتبهوش لده، بيرفعوا مادة بتعجبهم وخلاص ويحطوها على الفيديو، ويتفاجئ انه بعد ما يكون تعب في اعداد الفيديو احيانا مونتاجه وكده، بيلاقي ان اليوتيوب بيرفض الفيديو ده، واحيانا يعمل ميوت او يلغي صوت الفيديو اللي يكون فيه مزيكا او غيره. ساعات بتبقى اغنية مشهورة او غير مشهورة حتى، بس متسجلة عند اليوتيوب ان ليها حقوق ملكية فكرية. وساعات بيبدأ الموضوع يكبر عند اليوتيوب إلى أن يوصل إنه يقفل القناة كلها للشخص صاحب القناة اللي رفع فيديوهات فيها مزيكا أو صوتيات ملهاش حقوق ملكية، ليها حقوق ملكية سوري. فعشان كده أنا بحاول إن أنا أساعد بعض أصدقائي من خلال معرفة الموقع ده. هو الحقيقة موقع داخل اليوتيوب، بعض الناس أو كتير من الناس ما يعرفوهوش. هو الاوديو لايبراري بتاع اليوتيوب. اليوتيوب بيتيح يعني ادوات مساعده كتيره للناس اللي بيستخدموا اليوتيوب بيرفعوا فيديوهات. اليوتيوب بيشجع الناس ان هم يرفعوا فيديوهات ويكون الفيديوهات بتاعتهم جيده وزي ما بيقولوا انترتيننج ومسليه وفيها مزيكا وفيها صوتيات وفيها كل حاجه، بشرط ان الماده تكون بتاعتك او الماده خاليه من حقوق الملكيه الفكريه. يعني لو انت بتعزف مثلا مزيكا، اوكي، اعزف مزيكا من تاليفك. لكن لو انت عايز تاخد مادة فيها مزيكا او تحط مزيكا على تعليق صوتي او على فيديو او ما شابه، لازم تدور على المادة خالية من حقوق الملكية الفكرية. هتجيبها منين دي؟ ده واحد من اهم المواقع اللي ممكن تلاقي فيها المادة دي. الموقع ده هو يوتيوب نفسه. اليوتيوب نفسه بيتيح الاوديو لايبراري اللي هي مكتبة الصوتيات. مكتبة الصوتيات بنجيبها منين؟ احنا بندخل من خلال الاكونت بتاعنا، يعني المكان بتاع اللوجو بتاع القناة، ومن خلالها بندخل على الكرياتور ستوديو. بالتالي احنا بنلاقي في الكرياتور ستوديو الجزء الخاص بالاوديو لايبراري. مكتبة الاوديو بتبقى عبارة عن مجموعة تصنيفات من المزيكا ومن المؤثرات الصوتية. هنا بنلاقي فري ميوزك اللي هي قطع او مقاطع موسيقية مختلفة، وهنا الساوند ميوزك، الساوند افكت. الساوند افكتس اللي هي المؤثرات الصوتية. فالفري ميوزك هنلاقيها متصنفة حسب الجنر بتاعها، اللي هو هنا مثلا هنلاقي حوالي 14 نوع من أنواع الموسيقى الغربية طبعا. فممكن طبعا استخدامها حتى لو في حاجات بالعربي، بس ممكن استخدامها. يعني احنا بنتكلم كواحد من المواقع المهمة. فلما يبقى 14 مجال، كل مجال منهم فيه مش أقل من 10 ل 15 ل 20 أحيانا موقع، فبنتكلم في حدود 300 مقطع موسيقى مختلف. بندوس عليها هنا على المقطع اللي بيعجبنا مثلا زي ده، بنشغلها كده، وممكن ان احنا نحملها من المكان هنا. بيبدأ يتحمل عندنا المقطع الموسيقي ده لو احتاجناه، وهكذا. يعني الجزء الخاص بالمزيكا فيه تنوع طبعا، لان فيه هنا مثلا انواع المزيكا الكلاسيك والاطفال وما شابه، وممكن البحث كمان في الموقع هنا على نوع المزيكا اللي انت عايزها. مثلا المزيكا حزينة تكتب مثلا ساد، او تكتب هابي او هكذا. دي لانها متقسمة حسب المود او المزاج النفسي. بالنسبة للمزيكا ممكن مثلا حاجة دراماتيك، حاجة كالم، حاجة هادية، حاجة هابي، حاجة رومانتك، وهكذا يعني. وممكن متقسمة حسب الديوريشن، يعني الزمن بتاع المقطع الصوتي. فممكن يتاخد مقطع ابتداء من 30 ثانية لغاية 5 دقايق. ومقاطع متقسمة حسب نوع الآلة الموسيقية، مثلا زي البيانو أو زي كمانجات مثلا أو الترومبيت أو أي حاجة من أنواع
الآلات الموسيقية. وفي تقسيمة تانية حسب الاتريبيوشن، او ان احنا نكتب اسم صاحب المزيكا، لان صحيح انها فري، لكن بعض المقاطع بتطلب ان يتحط اسم صاحب العمل او مؤلف المزيكا. فانت لو مش عايز تكتب مؤلف المزيكا بتقول له انا عايز المزيكا اللي ما فيهاش طلب ذكر اسم صاحب المزيكا، وبيجيبها لك فعلا، وبتبقى هي اعتقد هي الاغلب، يعني اغلب المزيكا هي اللي موجودة بالشكل ده، انك ممكن ما تحطش اسم صاحب المزيكا. ده بالنسبة للمقاطع الصوتية. فاحنا بنتكلم في حدود مثلا 300 مقطع من المزيكا. ممكن كتير من الأحيان ممكن تستفيد منها في فيديوهات، مثلا فيديوهات دراما، شورت موفي، فيلم قصير مثلا، أو تقرير بتعمله، أو حتى تعليق صوتي عايز تحط له في الخلفية مزيكا خفيفة أو هادية أو حزينة أو غيره. في كمان المؤثرات الصوتية. المؤثرات الصوتية ممكن إنها تستغل برضو في حاجات كتيرة. يعني مثلا الفيديو ده عن موتوسيكل أو موتوسيكل مثلا، ممكن انك تستغل مثلا صوت زي كده في عمل درامي او غيره. لو كتبنا مثلا هنا نكتب دور، صوت ليه علاقة بالباب مثلا، فهيجيب لنا مثلا كار دور، باب عربية بيتقفل. ممكن نجيب نكتب مثلا ambulance drive سيرين. ده صوت عربية إسعاف مثلا، ممكن تستخدم برضو في حاجة درامية أو حاجة بالشكل ده، وهكذا يعني. فهتلاقي فيه أنواع مختلفة من المؤثرات الصوتية، وبرضو ممكن توصل لأرقام كبيرة. فبالتالي ما فيش مانع انك انت تستخدم يعني الحاجة المتاحة من خلال اليوتيوب. مش شرط انك تروح لمواقع خارجية على طول، لا، اليوتيوب نفسه عايز يساعدك وبيعرض لك حاجة مجانية تعتبر في معظمها، يعني استخدمها وممكن انك تستفيد منها وتبقى مقبولة مباشرة من اليوتيوب. يعني اليوتيوب هو محددها لك، بدل ما تتعرض مثلا في الفيديو بتاعك لانه يلغي لك المزيكا او المادة الصوتية اللي انت حاططها. كده احنا خلصنا الفيديو بتاعنا. ارجو يكون فيديو مفيد بالنسبة لأصدقائنا. لو عجبك الفيديو ارجو الاشتراك والمتابعة دايما معنا على القناة، واشوفكم ان شاء الله في فيديو تاني. شكرا جزيلا.